سلام البنات، جيسبر كو vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، بصحه وعافيه يا رب العالمين. مرحبا بكم في ماشين يوتيوب لينا لايف ستايل. حبيت نشكركم بزاف على التعليقات تاعكم، على التفاعل تاعكم في قناتي، على لي كومونتير شابين اللي راكو تخليوهم لي. ميرسي بوكو على الثقه راكو دايرينها فيا، فريمون فرحتوني. لا فيديو تاع اليوم البنات كيما راكو تشوفوا لي بارفان حنا البنات كامل نحبوهم. لا فيديو تاع اليوم البنات قسمتها لكم كيما راكم تشوفوا دو كوتي. حبيت ندير لكم هذو البنات، هذو لي بارفان اللي نستعملهم انا برسك يوميا نستعملهم. بصح الحاجه اللي حبيت نوريها لكم انه كاين دي بارفان رخاص وكاين دي بارفان شويه غاليين. انا من الاول حبيت نبارطاجي معاكم الحاجات اللي يكونوا في متناول الجميع، ماشي كامل البنات يقدروا يشرو دي بارفان غاليين. قلت لكم كل وحده وظروفها، وكاين دي بارفان الريحه تاعهم شابه والسعر تاعهم في متناول الجميع. كيما راكم تشوفوا هكا البنات كاين اوت بارفان، كاين دي بارفان، كاين دي دودورون اللي نستعملهم انا يوميا في روتيني اليومي، اللي ما نقدرش نستغنى عنهم، يوميا نستعملهم. حاجه دو كاليتي والبري تاعها في متناول الجميع. نبدا لكم البنات منا هذه دودورون اللي نستعملها انايا يوميا البنات، يوميا نستعملها. هذه دودورون تاع لا مارك ريكسونا بيوريتم، انا توجور نستعمل هذه بيوريتم. هذه الغوز البنات فيها كاين بيوريتم، كاين عنبر، كاين بليزيور، هما عندهم بليزيور كاتيجوري. انا استعمل هذه تاع بيوريتم، تشد البنات 48 اور مي فريمون هايله، 0% الكول. قلت لكم بزاف هايله. نستعملها انا يوميا، عندي شحال ديزاني اللي انا نستعملها البنات. انا منحبش هذاك لو جور تاع دودورون قاصحين، نحب حاجه جور صابون، نحب كنت ثاني نستعمل الضوف تاع الخيار، نحب حاجه اللي رايحه للصابون ريحتها خفيفه، منحبش حاجه ثقيله تغمني. الحاجه اللي مليحه فيهم هذه ريكسونا تشد لك البنات توت لا جورني، صح تشد لك 48 اور. انا نديرها مع الصباح تشد لي، ما تخليلكش ريحه العرق هذيك المخلطه حاشاكم ريحتها، ما تخلي لكمش كامل ريحه العرق. ديريها يوميا، ريحه العرق كاع ما تبقالكش. كاين ثاني ما تخليلكش لي بلاك هذوك، كاين بلون بنواغ. انا نستعمل هذه الغوست ريحتها بزاف شابه، نستعملها هايله. كما قلت لكم دائما البنات اللي يحبوا يدوا معاهم في التروسو ولا يحبوا يستعملوا حاجه دو بون كاليتي اللي تشد لهم، ماشي كل دقيقه تبقى تفشفش بلا فايده. ريكسونا انا فاليديها وعندي صافي ديزاني وانا نستعمل فيها. لو بري تاعها اونتر 37000، انا هذه المره شريتها 38000، المره اللي فاتت شريتها 40000. اسافوار لو ماغازان كل وحده وريحتها، باردون كل وحده وكيفاش تبيع. هذه دودورون الاولى اللي انا ما نستغناش عليها، جامي نستغنى عليها. هذه دوزيام دودورون البنات ان بينك تاع فرانك اوليفيي، دودورون فور وومن. هذه البنات هايله بزاف. هذه هي اللي قلت لكم بون بلون، زعما وحده ما تحبش دير ما تقدرش على البارفان. كاين لي بارفان هذو الاصليين سومتهم شويه غاليه على وحده ايتوديونت ولا وحده ماشي خدامه ولا وحده قاعده في الدار، غاليه عليها. واش جبت لكم انا هذه المره؟ هذو لي دودورون تاع فرانك اوليفيي البنات بزاف شابين. هذو فيهم دي دودورون وفيهم دي بارفان. انا خيرت لكم هذه اليوم لا فيديو تاع اليوم. هذو لي دودورون ما تقدري ديريهم نورمال، تستعمليهم كيما البارفان في لو كور تاعك عادي. ولو بري تاعهم البنات بزاف، يعني في متناول الجميع، يديروا 55,000 60,000. هذه لا مارك تاع فرانك اوليفي. انا عندي لي بارفان تاعهم كنت نستعملهم، وعندي هذه المره هذه اكتشفتها ديريغمون، شميتها عند وحده حبيبتي قلت لها واش راكي دايره، وشنو البارفان اللي راكي دايرتي؟ قالت لي نون سي اون ديودورون. شوفوا كيفاش دايره الغوز. عندهم هذه ان بينك، عندهم باسيون. ديجا انا البارفان اللي كان عندي تاع لا مارك فرانك اوليفي باسيون، داروا منهم دي دودورون هكا، وداروا منهم دي بارفان. هذه انا نستعملها في الصيف، ريحتها بزاف خفيفه، ريحتها شابه منعشه ماشي ثقيله.
وريحتها بزاف هايله. ويبقاو البنات لي بارفان اذواق، كل وحده والذوق تاعها في البارفان. كاين اللي تحب بارفان ثقيله، كاين تحب بارفان خفيفه. انا وحده نحب بارفان خفيفه باسكو البارفان ثقيله تغمني حاشاكم وتدور لي قلبي ما نحملهاش. كاين اللي يحبوا سكري، كل وحده لو غو تاعها. لي بارفان البنات اذواق، كل وحده الذوق تاعها. بصح انا الحاجه اللي حبيت نوصلها لكم انه كاين هادو لي اوت دو بارفان دي دودورون هادو ريحتهم كيما لوط بارفان عاديه. يعني ما تقدري ما تشريش البارفان، تشري هادو لي دودورون هايلين. البنات لا تلاقيتوهم شريوهم. كاين هذه امبي، كاين باسيون، عندهم بليزيور غو. هذه امبي البنات جربوها وخلوا لي في لي كومونتير، هايله بزاف. ولا البنات اللي عندهم هادو لي دودورون تاع فرانك اوليفي تخلي لي في لي كومونتير. وشنو ثاني عندي ثاني؟ هذه هير جولدن سكري تاع انطونيو بانديراس. هادو هما قلت لكم البنات هادو دي دودورون بصح ماشي جايين كيما هادو جوغ الصابون. شوفوا هادو جايين كيما هادو تاع ريكسونا وكامل. دوك نوريلكم. شوفوا والديودورون دائما كديروا بعدو. انا حبيت نوريلكم هكا باش تشوفوا لا ديفيرونس. شفتوا هادو جايين بيوضه فونسي وهذوك نو ترانسبارونت. قلت لكم هذه ثاني ريحتها بزاف شابه. هير جولدن هذه ثاني بخي تاعها 60,000 70,000 بصح ريحتها بزاف شابه. ولا تروازيام هذه ثاني ماء معطر اوت بارفان تاع فينوس. هذه هايله بزاف. هذه ندير منها ثاني لوليدي البنات، هايله بزاف. كاين هذه الفيولي، كاين الغوص، ريحتها بزاف شابه. هادو تاع فينوس ريحتهم جايه سكري، ريحتهم هايله جايه سكري بزاف شابه. هذه دير 35000 كا 38000 كل واحد قلت لكم كيفاش يبيعها. بصح ريحتها البنات ديقه. ديريها في بلاصه البارفان. حبيت انا نعطيكم دي بون بلون كيما العاده دائما نوريكم حاجه رخيصه حاجه غاليه. انا هادو نستعملهم كيما هذه نستعملها يوميا، وليدي نستعملها ليا. وهذه بيك اللي راني ما نستغناش عليها. وديودورون تاع ريكسونا نستعملها يوميا تخلصني نزيد نشري منها. هذا هو لو كوتي البنات، هذا اللي مواشر. ولي بارفان اللي نستعملهم انا نبدلكم بهذه البنات. هاي بدات تروح كتيبتها، بدات تروح اسمها سادلي بلون اون انجلي، و اون فرونسي نقراها لكم سودونلي. هي بصح مكتوبه سادلي اون انجلي. مدام غلامور البنات هذه ريحتها ديقه، ريحتها بزاف شابه. انا هذه لا بروميير فوا جاتني كادو، جابوها لي كادو من ليترونجي، جابوها لي كادو. ومن بعد حتى ديكوفريتها بلي تتباع هنا. ريحتها البنات بزاف شابه. شوفوا تجي قرعه صغيره هكا، كارطونه تاعها بيضه. لا تلاقيتو بها لو بري تاعها نديرلكم لي بري تاعهم رخيص. هذه دير 250,000 220,000 راهم يبيعوها عندنا في لي كوسميتيك. بزاف ريحتها شابه جديده. هذه البارفان اسمها سادلي. بعد نخلي لكم نصور لكم كارطونات تاعها. شوفوا لا يتبان لكم شويه. ريحتها البنات هذه بزاف شابه. انا كيما قلت لكم انا لو غو تاعي في لي بارفان، لا كاش وحده متتبعه ولا تحبهم. انا لو غو تاعي في لي بارفان نحب الخفاف، ما نحبش هذوك ثقال باسكو يغموني بزاف. وهذه البارفان ثاني البنات تريزور دو لانكوم. هذه ريحتها ثاني بزاف شابه، ريحتها هايله. شوفوا كيفاش يتوسط لي بالكحل. ريحتها هذه ثاني البنات بزاف شابه، تاع تشد لك توت لا جورني. ديريها مصباح العشيه. انا هذه نديرها في الشتاء بزاف، نديرها في الشتاء. ريحتها تشد ماشي قاصحه هذيك اللي دون، بصح ريحتها تشد لك توت لا جورني. بارفان شابه. هذه لو بري تاعها مليون و 200. هذه شويه غاليه. وحده اللي تكون تجهز ولا تدي ان بون بارفان اللي ريحته تكون شابه ويكون شويه غالي في جهازها، تخليه ويشد لها. انا هذه ريحتها بزاف شابه. تريزور دو لانكوم، تقدروا تقراوها تريزور لانكوم. هذه لانكوم باغي عندهم لي بارفان بزاف شابين. هذه انا اللي نديرها، هذه نديرها بزاف في الشتاء. وهذه تاع كينزو اللي شابه بزاف. هذه تاع كينزو، هذه بارفان تاع كينزو ريحتها بزاف شابه ثاني. وريحتها ريحه ورد، ريحتها خفيفه، ريحه الياسمين، ريحتها بزاف شابه خفيفه ما تغمش. كيما قلت لكم انا لي بارفان لي غمو هذوك ثقال ما نحبهمش.
هذه ثاني لي بري تاعها كل مره كيفاه. دوكا هي لي لامبورطاسيون راهي ناقصه صافي. لي بري تبدلوا. كما قلت لكم البنات هذه ريحتها بزاف خفيفه وهايله. انا نحب لي بارفان ريحتهم خفيف. ومازال ثاني البنات وحده مانيفيستو تاع ايف سان لورون خلصت لي، رميت لابوتاي تاعها. بروشين فيديو ان شاء الله لازم شريت منها راني نوريها لكم. هادو هما البنات لي بارفان تاع نهار اليوم. كيما وريت لكم كاين هادو دي بارفان تستعمليهم كوم دي بارفان، هادو 3 رخاص يعني السعر تاعهم في متناول الجميع. وكاين دي بارفان شويه غاليين، كل واحد ومقدورو، كل واحد يشري على حسب مقدورو وعلى حسب جيبو. هذه هي. وفي نهايه الفيديو البنات كما حبيت نقول لكم لي بارفان ثاني اذواق، كل وحده لوغو تاعها، كل وحده البارفان تاعها كيفاش تحبوا. هذه هي لا فيديو تاع نهار اليوم البنات. الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي جيم، ابونيو في لاشين، وخلوا لي تعليق شباب كيما نتوما. واش نقول لكم البنات، تهلاو في رواحكم بزاف والسلام.